الروز اخواتاتي، الروز. احبس. احسن روز بالجناح تاع الدجاج، وصفه نتاع الروز اللي تجي شابه ورائعة. شكون ما يبغيش الروز فيكم؟ يلا عندي جناح تاع الدجاج نغسلوهم، نعطيوهم واحدة الخسله يا عيني يا ليلي. يلا يا اختي معايا، بسم الله. عندك حروبو باش تطحني كيما هم جنة، جيبي حطيه هنا قولي بسم الله. عندي الفلفل الاحمر، عندي الفلفل الاخضر، عندي 3 حبات ديال البصله، وعندي الراس تاع الثوم ماشي نقشرو ونوجدوه راجع يا اختي. بصله، ونحيولو هاد الزريعه هذه باش ما يضركمش في ليستوما. نطحنو ونعاودو، باقي لنا الثوم والقزبر ونزيدو الفلفل. مقلة حطيها هنايا، بسم الله. قلبي ما تخافي حتى بحاجة، حتى حاجة ما تخوفك في هاد الدنيا. خافوا من ربي سبحانه، وما بنادم عمر ما يخوفك. يلا تمشي هنايا، بسم الله. صيصه تاع الثوم ديري ما هنايا اختي، عيني قرحوني الله غالب. ديري ربطه تاع القزبر، حياتك كامل وانتي تكتبي لي تقولي القزبر المعدنوس. دخلي هنا ما تخافيش. حبيبه تاع الليم نحيو هذوك العطيمات باش ما يجوناش من الريم. ديري هنايا كامل. الدجاج غسلناه ونقيناه ورديناه الله الله يزغرت. عاود زومي مليح باش تشوفي الشعر لا كان ولا ما كانش. ما كان لا شعره لا حتى حاجة. تشوفي غير الدجاج ابيض يبري يا اختي، تشوفي فيه وجهك. هنا الدجاج تاعك، بسم الله. نديرو السمن هنايا، مغرفه تاع السمن يسمن وجهك ان شاء الله. يلا ديري السمن، زيدي الزيت. وهو يحب الزيت، يحب الروز، يحب الزيوت، c'est pas la peine تكتبي. يلا هنا ديري الزيت، ديري القرفه وبركة ما تفهمي بزاف. يلا هنا نديرو سكنجبيرو. نهضرو اختي باللغة اللي ما ليها لغة. يلا تحميرو يعني فلفل احمر. هذا الكركم عندك غير تكور. فلفله كحلة الله يبيضها في وجهك. اوا حبيبتي زيدي الكمون والتحراك والتقلاب والتحراك والتقلاب. ملح، عندي زوج غرفيات د الروز اللي مفور هو الروز الابيض. نغسلوه صفيوه. واحد 10 دقائق تمشي معايا، 10 دقائق ونطفيو على الروز. عندك تزيدي له اكثر من 10 دقائق، خليه شوية مازال ما دخلوش الطياب. الروز ها هو ين والدجاج ها هو، ما تزيدوش الماء نهائيا. بقى تحرك حتى يقرب يطيب الدجاج. هنا خواتاتي عندي غرفيه تاع الماء، ندير هنا بسم الله، وما نزيدوش فيه غرفيه تاع الماء خلاص. وهو يطيب هنايا عندي القليل من الكركم نديرو هنا بسم الله باش يدي واحد اللون. خواتاتي هنا الروز غادي نحيه ان شاء الله ونديرو يقطر من الماء كامل تماما. الصينية نديرو السمن، ولا بغيت كيما نقول حنايا ما عندكش السمن ديري الزبدة normal. حركي بيدك شنو غيصرى لك، ديريها ها. هنا الروز درتو يقطر، ما بقاش كاع فيه الماء. نكبو هنا وشللته بالماء بارد. يلا هنايا شتي. يلا يا حبيبتي قلبي كلشي هنايا، قلبي كاع تحتي ترديها الفوق. شتي هكا قلبي كامل، وتردي الروز باش يدخل له كما نقول حنا العطور يدخل له. ايوا نديرو ونحطوه هنا هكذا، ورق الزبدة نحطها، ورق لمنه. النار تكون غزيرة، ولا ما كان عندكش النار غزيرة جهدي الكوشة تاعك حتى ما يبقاش وين جهدها، وديري الرز تاعك. تفكريني commentaire. الرنده خواتاتي ما درناش، نسينا الغالب. حذاري ثم حذاري. نور اختي راه ماشي دير لكم واحد انواع الكاطو. يا سلام اليوم استناو مور هذا الفيديو الكاطو اللي غديروه لكم نورا. ايوا نعطيه تحية. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم يا الزينات يا الغزالات؟ والله الحمد لله راني جيت عند ام جنة، صاشمتتني هي كملت صوالحها وقالت لي لا تعرف علاش. نقول لك انا نورا صحاب التيك توك سمحت فيهم. ايه ديرها في التيك توك، نديرها في التيك توك ولا بغا نديرها في اليوتيوب. ايه عليها سمحت فيا، ويا حتى خدمت وطلعت direct قلت البيس وطلعت. هذه يا خواتاتي توحشتكم، وانا بغي نشوفكم، وانا بغي نشوف les commentaires تاعكم، وانا بغي يا الزينات يا العوينات. و bisou كبير ليكم. شوفي نورا، شوفي كيف ما شاء الله. شوف خواتاتي ما شاء الله ما شاء الله. شو الريحة نورا؟ يا اختي يا اختي يا اختي وراني جيعانه يا اختي. شابه الريحة لا نورا؟ شباب وانا عاد ما فطرتش يا اختي. نكبوا لك في راه ندير لكم الماكلة غير الشابة، راه ندير لكم الزينة. شوفوا هنايا راه ندير لكم الصوالح. المهم وقفوا معاها وديروا لها ال j'aime وجمجموا ووقفوا معاها، تبغيوها وتبغيونا وحنا نبغيوكم ووقفوا معانا ان شاء الله يا ربي تشوفوا خير. الله ينورك اختي. شوفي البنه هنا نوراها، البنه هنا يا اختي، شتي البنه هنايا. تعرف علاش؟ هذا الطرف هو اللي يجي فيه السمن. c'est normal امنتي امنا ليش من الريحة ما كاين. شوفوا غادي دروك باش نقلب لكم الروز باش تعرفوا الروز ماشي اي روز معاهم جنة، ما كاش اللعب. كاين اختي غير مباراة القادم وعطيها الحس. شد لكم هاك، شد لكم الصينية هاك. نسلم كاع على اللي يبغيونا وعلى كاع الحبيبات اللي يستاهلوا، والبلاغ السلام ديالي كاع ليكم ان شاء الله يا ربي. هذه هي، ونتمنى لكم صحة جيدة والله يعطيكم الصحيحة والله يحفظكم والله يستركم. هذه هي، وراني دروخ عند اختي. ماشي دير المنورة اليوم، راني مشيت لكم الكاطو يا اختي اللي كومونديو عليا، راني نوريكم كومونديو الشاطرات. واه قلت لهم انا البارح، قلت لهم قالت لي وحده قالت لي 25 قالت لي غاية. شوف والله لاني مطيحو يعني. شوف راني نعرف بزاف اللي يخدموا ويبيعوا بالبياسه بالوحدة. هي الكاطو يا قد هكا، هي صغيرة قداش تخرج وباقله حتى شحال حبه voilà شحال تخرج. الروز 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 كيجي خواتاتي، الروز اخواتاتي الروز. يلاه الله يا ودي الله، حصل ولا ما حصلش؟ انا بغيت نعرف حصل ولا ما حصلش الروز. الشاف بوراك الله السي محمد ولينا الشاف بوراك. ها ولينا الشاف بوراك يا سي محمد. يبان لك اللي يدير الروز تاع ام جنة. شوف اش غادي نقول لك. شوف اخواتاتي، شوف ها قصعه تاع روز بالجنحين تاع الدجاج، لا غلا على مسكين، اشري ولا خلي، ادي ولا خلي. لا غلا على مسكين، لا غلا على مسكين. انا ورا وجيبي لي اللوز، انا ورا يدي عمري بالحموم. مسحي يا ام جنة مسحي، هذه غير كاز اخواتاتي، ما ديروش على ام جنة. يلاه يجيبي اللوز انا ورا وروحي. احبس شوفي الروز، راجعي روحك لما تعرفيش ديري الروز. حبيبتك ام جنة جابته لك الى لعندك، زيدي لها. مكسرات الا عندك في الدار دير لها اختي اللوز. اودي بسم الله خواتاتي، بسم الله بسم الله. يا نورا طيحي بسم الله. ودي بسكوت شو شتي شاشبان حلو زعما والزبيب يا نورا والزبيب واحد راني جيعانه نقلع الصاله.